بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله غنشرحو شنو هي abstract class و abstract method، وغنستعملو المثال التالي. عندي اون كلاس فورم كتمثل اون فورم جيومتريك، المربع، المستطيل، الدائرة اكسيتيرا، وغتكون هي لا كلاس ميغ ديال سيركل وديال كاري. إذن خصني نجي هنا وندير extend ليريتاج extend form. ايوا دابا غنجي للفورم وغندير ابستراكت هنايا. فشنو غيتغير دابا؟ الا جيت مثلا تيست فورم اللي هو فيه لا ميثود مين ديالي وبغيت نكريي ان اوبجي من هاد لا كلاس فورم هادي، فغندير فورم نسميها فورم ايكالا نيو فورم. فغير درتها غتلاحظوا نيت بينز غيتقلق عليا. علاش السي نيت بينز اش درت لك؟ راني الله يعمرها دار. غنوقف فوق ليغور غيقول لي نيت بينز فورم از ابستراكت cannot be instantiated. كيقول لك اسيدي هاد الفورم هادي راه سيتي اون كلاس ابستراكت، ما يمكنش تكري منها ان اوبجي. غتقول لي واش من الفائده عند اون كلاس ما نقدرش نكري منها ان اوبجي؟ الغرض من لا كرياسيون ديال لي كلاس هو نكريو منهم دي زوبجي ونخدموا بهم. الا اون كلاس ما نكريش منها ان اوبجي لاش لايقه؟ والجواب هو احد المسائل الاساسيه اللي خصك تعقل عليها في ابستراكت كلاس. نجي ندير هنا كوم كومونتير. Abstract classe est créée pour être héritée. Classe abstract كتكريا باش نورثو منها. مسكينه ما كتكرياش باش دير شي حاجه، كتكريا غير باش يورثو منها لي كلاس في ديالها. نزيد لا on ne peut pas créer des objets. Une classe abstract هي une classe غير تامه، الغرض منها هو تكون لا باز ديال اوتر كلاس اللي غيكملوها. هنا غنفرقو ما بين جوج الحوايج، ابستري اللي هي ابستراكت ابستري بالفرنسي وكونكريت. اذا طلبت منك تكري لي ان كاري غتفهم شنو طلبت منك، لان الكاري شي حاجه كونكريت، شي حاجه مفهومه. كاري مربع، غير كنقولك مربع اوتوماتيكمون كتفهم شنو هو مربع، اون شوز كونكريت. اما اذا طلبت منك تكري لي ان فورم فغتحير، لان اون فورم سي اون شوز ابستري ما كتكونش في الواقع الا اذا عطيتيها سبيسيفيكاسيون. الا قلتي لي كاري ولا ريكتونغل ولا سيركل ولا كنفهمك. اما الا قلتي لي فورم هكا اون جينيرال ما غنفهمش ان فورم علاش كتهضر. ونوضحوها بواحد المثال واحد اخر كيتستعمل كثيرا في البرمجه ديال الالعاب، وهو اون كلاس اونتيتي. مثلا جينا هنا درنا كلاس اونتيتي. وشنو هي اونتيتي؟ اونتيتي هي شاك اوبجي في اللعبه ديالنا. لو جوور سي اون اونتيتي، لينمي سي اون اونتيتي، السلاح سي اون اونتيتي. اونتيتي هو كل شيء كتخدم به في اللعبه ديالنا. ولكن الا قلت لك كري لي اون اونتيتي غتقول لي ما فهمتش اون اونتيتي اش كتهضر، واش ان جوور ولا ان انمي ولا سلاح ولا شي حاجه كيهزها الجوور كيتغدى منها كياكلها؟ الو ما واضحاش. فلا كلاس اونتيتي ديما كتكون ابستراكت، كتجي قبل منها وكدير ابستراكت. احنا جايين معنا ان شاء الله لا كرياسيون اون سيري في لا كرياسيون ديال لي جو اون جافا وغنوضح هذه المساله. اذا اون كلاس ابستراكت هي اون كلاس ما نقدش نكري منها ان اوبجي، بل انشئت خصيصا باش نورثو منها، ولي كلاس اللي غيورثو منها هما اللي غنكري منهم دي زوبجي. ففاش كندير فورم ابستراكت هنا، فهاد لا كلاس فورم كتمثل لي اون ايدي، وهاد لي كلاس فيه هادو كيمثلوا لي لي زوبجي الحقيقيين. واضحه؟ هاد لا كلاس فورم سي اون ايدي، فكره اون فورم. انا عندي اون فورم، ولكن سيركل وكاري هما لي زوبجي الحقيقيين اللي كيمثلوا ديك لا فورم. كاين اللي غيجي يقول لي علاش غنحتاج اون كلاس ابستراكت؟ ماني ما نجي نكري لا كلاس كاري ولا كلاس سيركل نيشان، علاش غنزيد راسي الخدمه ونكري هاد لا كلاس فورم؟ والجواب ان اون كلاس ابستراكت عندها بزاف ديال الفوائد غنذكروا شي وحدين منهم هنا. الفائده الاولى انها كتمنعك تكري ان اوبجي من لا فورم، يعني ما غاديش تكري ان اوبجي من هاد كلاس فورم. كتلاحظوا غير درتها نيت بين تسطع عليا، علاش انا ما بغيتش نكري ان اوبجي من لا فورم. الا قلت لك نشا هي ان فورم غتوحل، غتقول لي ان فورم علاش كتهضر، واش سيركل ولا كاري ولا اكسيتيرا. اون فوا كندير هذه ابستراكت مبدئيا غير مسموح انك تجي تكري منها ان اوبجي. هنايا خصك عاد دير ليغيتاج، وعاد عندك الحق دابا مثلا تجي هنايا ودير كاري ايكالا نيو كاري. الوغ هنا نيت بينز ما غيتسطاش عليا، غيتسطا عليا حيت ما درتش سي ماجيسكول هنا. لكن اون فوا نصلحها هو ما دارش هي اون ايرور. هذه المساله الاولى، كنحتاجو ابستراكت باش ما نمشيوش نغلطو ونكريو مثلا لو ما كنتش عندي ابستراكت هنايا وجيت مثلا هنايا وكرييت اون فورم ايكالا نيو فورم.
فكيطلع له ما كاينش شي ايرور هنا، ولكن ما خصنيش نسمح ليه بهذا الشيء، ما خصنيش نسمح ليه يكريي ان اوبجي من فورم وانا ما عارفش هاد لا فورم شنو هي، واش كاري ولا ريكتونغل ولا والو. اذا ابستراكت اون فوا كتزيدها هنايا فكيتستاكنيزميز هنا، فخصك تفهم راسك زبلتيها كرييتي ان اوبجي من اون فورم اللي انت ما عارفاش شنو هي. فوالا دونك هذه الفائده الاولى. الفائده الثانيه انك يمكن لك تكريي وسط هاد لا كلاس فورم دي ميثود ابستري. اجي نديرو مثال هنا باش نوضحو اش كنقولو. الوغ اون فورم اش كنبغي ندير لها؟ كنبغي نحسب لها المساحه ديالها، المحيط ديالها اكسيتيرا. اذا غنجي نكريو اون ميثود بوبليك void calculer surface. فمباشره غيبان لك واحد المشكل. شنو هو؟ غتقول لي وانا ما عارفش لا فورم كيفاش نحسب لا سيرفاس؟ ان لا سيرفاس المربع هي الضلع في الضلع، لا سيرفاس القوس ديال الدائره هو بي في الشعاع، في الشعاع لا سيرفاس ديال المستطيل هي الطول في العرض. ايوا واش غندير انا دابا في هاد لا ميثود باش نحلو هاد الاشكال؟ غنرجع هاد لا ميثود كالكول سيرفاس ابستراكت. فغنجي ندير هنا ابستراكت، و اون فوا كنديرها كتلاحظوا كيدير ليا ايرور. علاش؟ لان اون ميثود الا درتي فيها ابستراكت ما كيبقاش عندك الحق دير ليها لو كور. هانتوما انا فوق منا abstract method cannot have a body، ما يمكنش يكون عندها لو كور ديالها. ايوا كي كنديكلاريوها كندير لا ديكلاراسيون وفي الاخر بوين فيرغول. طيب ها هو زكاع ليا، يعني مادام قلتي لي هاد لا ميثود ابستراكت ما بقاش عندك الحق دير ليها لو كور ديالها. هنايا فين كنديروا لها لو كور ديالها؟ في لي كلاس في. فغتلاحظوا اون فوا دات اونغيستري الا جيت لسيركل وكاري كتلقى ليا اون ايرور هنايا، كتلقى زاد ليا واحد ليرور. هاني تميز تقلق عليا عاوتاني نوقف فوق ليرور. اش كيقول ليا؟ carré is not abstract and does not override abstract method calcul surface info. يعني كيقول لك هاد لا كلاس هادي راه ماشي ابستراكت وما درتيش لا ريديفينيسيون ديال لا ميثود كالكول سيرفاس اللي كاينه فورم. علاش؟ اون فوا تكري اون ميثود ابستراكت ضروري ما دير ليها لا ريديفينيسيون في لي كلاس في، اجباري ملزم انك دير لها لا ريديفينيسيون. فغنجي للسيركل هنا وندير الت اونتري، كيقول لي هنا implement all abstract methods، يعني زيد لي ميثود ابستراكت اللي كاينين فورم. غنكليكي عليها ها هو زاد ليا لا ميثود كالكولي سيرفاس. هاد لو كور هذا ما نحتاجوش غنحيدو، وهو داير ليا لا نوطاسيون ديال لو ديفينيسيون. هنا غنجي لكاري وندير لا ميم شوز الت اونتري implement all abstract methods. حيد هاد لو كور هذا عاوتاني غندير لو كور اللي بغيت انا وهاني تميز كاع ليا. لاحظتوا؟ فبحال اش كنقول ليه؟ كنقول ليه سيدي هاد لا ميثود كالكول سيرفاس راني ما عارفش اش ندير فيها، فراني ما كملتهاش هنايا ومرات ديك المهمه اللي كلاس في هما اللي خصهم يديروا لو كور ديال هاد لا ميثود هادي، لان هما غيعرفوا كيفاش كنحسبوا لا سيرفاس دان كاري ولا سيرفاس دان سيركل. اما الا جيت هنايا وبغيت ندير لا سيرفاس غنتبلوكا مزيان. فغنجي دابا للكاري وكيفاش كنحسبوا لا سيرفاس دان كاري؟ اول حاجه خصني اون فاريابل اش كتمثل لو كوتي ديال الكاري، الضلع ديال الكاري. فغنجي هنايا برايفت اونتيي ونسميه كوتي، ونجي هنايا وندير سيستم بوان اوت بوان برينتلين لا سيرفاس اي كوتي فوا كوتي. لا سيرفاس هي ضلع في الضلع. ايوا وخصني فين ما نكري ان اوبجي من الكاري نعطي له كوتي ديالو. ففين ما نكري ان اوبجي دا خصني نستعمل الكونستركتور. فنجي هنايا كونستركتور وبارامتر، ها هو اللي فيه اللي كياخذ كوم بارامتر ان اونتي باش ندخل فيه الكوتي سي سا. اذا اش غيدير الكونستركتور؟ فين ما نكري ان اوبجي من كاري غيطلب مني ندخل ليه الكوتي ديالو، غيشد داك الكوت داك لا فالور اللي دخلتي ويخزنها في هاد لا فاريابل كوتي اللي هنايا. وفاش نعيط على لا ميثود كالكول سيرفاس غيشد داك الكوتي ويضربو في راسو ويافيشي لي لا سيرفاس. ندير لا ميم شوز في لو سيركل. غنجي هنايا وندير سيستم بوان اوت بوان برينتلين لا سيرفاس اي. هنا باش نفرق ما بيناتهم هنا غنجي لا سيرفاس دو كاري وهنايا لا سيرفاس دو سيركل اي. ايوا واش خصني ندخل ليه في ان سيركل؟ خصني ندخل ليه لو غايون. اذا غنجي هنا بعدا برايفت انت غايون بوان فيرغول وكونستركتور باش ندخل ليه لو غايون. اذا كوم سا ها هو. ايوا ونجي هنايا ونكونكاتيني. ايوا لا سيرفاس شنو هي قلنا بي في الشعاع. فبي غنجيبها باستعمال اون كلاس في الجافا سميتها مات، راه فايتين هضرنا عليها في الدوس الاولى ديالنا. الوغ مات بوان هاهي الفاريابل بي. فاش غنضربو في الغايون
طيب ونجي دابا لتيست فورم وغنكريي ان كاري، وان كاري خصو شنو خصو فيما نكريي خصني نعطيه لو كوتي ديالو. فلا وقفت هنايا كيقول لك راه خصك تدخل لي ان نونتي في البارامتر. اذا غنجي هنايا مثلا ندخل لي 2 كاري الكوتي ديالو 2 ونجي ونكريي ان اوبجي من السيركل عاوتاني سيركل ايكالا نيو سيركل. فكيطلب مني لو رايون فتا هو ندخل لي 2 بوان فيرغول ايوا وغنعيط على لوبجي كاري بوان. هي لا ميثود كالكولي سيرفاس. لا ميم شوز سيركل بوان كالكولي سيرفاس. خدم البروغرام. Alors, la surface du carré est 4, juge. La surface du cercle est هاد العدد نشد 3.14 وضربو في جوج عطاه هادشي مزيان. إذا نرجع نشرح شناهي abstract باختصار. اون كلاس abstract هي اون كلاس غير تامة ما كملتيش ليها لامبليمونطاسيون ديالها. علاش؟ باش دير منها ليغيطاج وفي لي كلاس في ديالها فين غتكمل لو كور ديالها. شنو الفائده ديالها؟ الفائده ديالها انك ما تكرييش ان اوبجي من هاد لا كلاس فورم هادي. تكريي ان اوبجي غير فاش تكون عارف اين فورم راك غتكريي، واش ان كاري ولا ان سيركل ولا اكسيتيرا. مزيان. وسط منها كنديرو دي ميثود ابستراكت. امتى؟ الا ما كنتش عارف لو كور ديالها ولا لا ما كنتش باغي ندير لو كور ديالها، ماشي بطريقه ما نكونش عارف وما بغيتش ندير ليه لامبليمونطاسيون. هنا بغيت ندير ليه لامبليمونطاسيون تندوز لي كلاس في. اذا اون ميثود ابستراكت هي اون ميثود ما عندهاش لو كور، وضروري ما تعيط على ديك لا ميثود ابستراكت في لي كلاس في. الا ما عيطتيش عليها نيت بينس كيتقلق عليك. فكنجي في لي كلاس في وندير ليها لامبليمونطاسيون ديالها كما درنا في هاد الكالكول سيرفاس هنا في لو سيركل وكالكول سيرفاس هنا في لو كاري. دونك غنزيدو نشرحها ان شاء الله في الفيديو الجاي. غنديرو ان اوتر اكزومبل. الوغ في كاع لي برينسيپ اللي شويه معنكشين في البروغراماسيون اورينتي اوبجي راني كنحاول ندير فيهم دوز اكزومبل. بوليمورفيزم راني درت فيه دوز اكزومبل تاع ابستراكت. ان شاء الله في الفيديو الجاي غنشرح داك ليكزومبل اللي قلت ديال لونتيتي في لي جو، اونتيتي وجوور انمي اكسيتيرا. كنتمنى تكونوا فهمتوا ونشوفكم ان شاء الله في ليكزومبل الجاي. ما تنساوش تابوناو والبارطاج والجيم ونشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله.